إلى أستاذ الحوزة العلمية في النجف الأشرف لنتعرف على رأي النجف الأشرف من خلال السيد محمد علي بحر العلوم، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هذا رأيي مو رأي النجف الأشرف، أنا من النجف. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. قدر العنصر الأرضي هو سفك الدماء والإفساد فيها. هكذا تساءلت الملائكة عندما أخبرها العلي القدير بخلق الإنسان، ولم يخطئهم فيما تساءلوا فيه، وإنما يكون تحدي والابتلاء هو كيف يتخلص الإنسان من هذه الصفة ومن هذا العنصر الذي يدفع نحو سفك الدماء والإفساد في الأرض. وهذا معناه أنه هناك طريق سوف يهديه الله إليه من أجل الخلاص من هذا الإفساد ومن سفك الدماء. فكانت الديانات هي الطريق إلى الله والطريق الكمال، وطريق الكمال والطريق إلى الله طريق ليس فيه شر وليس فيه عنف وليس فيه سفك دماء، إلا أنه يحتاج إلى التزام من الإنسان. الديانات أو الديانة الإسلامية أو وظيفة الأديان وظيفة الدين ليست هي وظيفة روحية فقط، وإنما وإن كان البعض يذكر أن بعض الأديان تتجه هذا الاتجاه، إلا أن الإسلام ليس كذلك، وإنما يتكفل بصياغة منظومة من القيم يتبناها الإنسان على صعيد المجتمع الخاص الأسري ومجتمعه الخاص، وعلى المجتمع العام، وعلى نحو الدول وغيرها. لذلك تختلف الأديان في شدة تأثيرها على الفرد ونشاطه وسلوكه العام ومدى تأثير مرجعياته الدينية في ذلك. حتى نكون عمليين، حتى يتحقق السلام يجب أن يكون هناك حوار، ويجب أن يكون هناك قبول للآخر. وحتى يتحقق ذلك أيضا يجب أن تدرس آراء بعضها البعض، آراء المذاهب، آراء الأديان تدرس من بعضها البعض. فلذلك كان من تميز مرجعيتنا أو تميز حوزاتنا العلمية هي استعراض آراء المذاهب الأخرى والاطلاع على آرائهم على الصعيد الفقهي وعلى الصعيد العملي، وانتشار الفقه المقارن على صعيد الدرس العلمي. كذلك فتح باب الاجتهاد. فتح باب الاجتهاد ضرورة ملحة حتى لا يبقى الدين أسيرا لنظريات قديمة، ولا يبقى الناس أسراء لنظريات قديمة هي نظريات كانت لفترات وظروف خاصة. فتح باب الاجتهاد يمثل ضرورة في واقعنا المعاصر، ويجب أن يتحقق ذلك حتى يكون ويستشعر الإنسان والفرد أن هناك مرونة في الدين تتناسب مع الظروف المحيطة والتغيرات التي تطرأ على الإنسان من حين لآخر. على الصعيد المجتمعي وعلى الصعيد العملي أيضا نجد هناك أعمال ونجد هناك أمور خطتها مرجعية الدينية من أجل نبذ العنف، خصوصا في العراق، رفض السياسات العدوانية للأنظمة الحاكمة في العراق التي كان يقوم بها الأنظمة الحاكمة من الحروب العبثية، بل وتحريم بيع المسروقات من الدول الأخرى التي كانت تأتي إلى العراق. كذلك دعوة المرجعية الدينية للمسيحيين في العراق للبقاء في العراق وعدم مغادرتها، والحث على توفير الأمن لهم، إغاثة تجمعات اللاجئين من الأديان والمذاهب الأخرى. فتح باب الحوار الدائم بين المذاهب والأديان هو ضرورة من أجل أن نبقي هذه الجذوة، جذوة السلام، ونبقي جذوة المحبة والموائمة بين الأديان.